الماتش بالطبيعة ديما يقعد كلاسيكو، بالرغم اللي ما عندناش احنا رهان، لكن بالطبيعة نلعبوا على الراية نتاع النادي نتاعنا، البرستيج. الامور هذه يعني ما نساومش فيها، les classicos، les derbys حاجة هامة بالنسبة لنا احنا، و sont des objectifs زاد au cours de l'année. donc كان ماتش musclé، واقفين مليح، on a géré le match convenablement، mais malheureusement ما قتلناش الطرح بونتو ثاني. بالطبيعة Étoile كانت خاصة entreprenante، معناها في surtout sur les balles arrêtées، surtout بعد fin de match في les changements عندنا infléchissement، فما تعب، فما fatigue، فما des blessés، on était obligé معناها باش نبدلوا معناها ملاعبيه. peut-être العملية نتاع la taille اللي موجودة في ال défense نتاعنا سهل شوية الماموريه، بدون ان ادخل معناها في متاهات اخرى باش نحكي فيها، في ظل معناها الاصابات اللي عندنا والغيابات اللي موجودة في الفريق، ما لقيناش معناها الحلول خاصة باش نجاري النسق نتاع الشوط الثاني اللي كنا ربما نجم نقتل فيه المباراة لو كانت عندنا حلول بديله افضل من اللي كانت موجودة عندنا. 1-0، c'est un score étriqué يخليك خايف معناها من البونتو نتاع ال nul، en même temps تخمم معناها باش تجيب البونتو الثاني. جاتنا نتصور فرصة ولا اثنين في deuxième mi-temps كنا نجم نقتلوا بها الماتش، mais ما حالفناش الحظ.